أهلا بيكم أصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن أسباب وجع الجانب الأيمن، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة برجاء الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة. أهلا بيكم. هناك العديد من الأسباب التي تؤدي إلى الشعور بالألم في الجانب الأيمن من البطن، وتشمل الآتي: أولا، التهاب الزائدة الدودية، وهي من أكثر الأسباب شيوعا لآلام البطن في أسفل الجانب الأيمن، وهي عبارة عن انبوب صغير ورفيع يقع في المكان الذي تلتقي فيه الأمعاء الكبيرة والصغيرة، وعندما يحدث الالتهاب يمكن الشعور بآلام حادة في هذه المنطقة، ويصاحبها بعض الأعراض الأخرى مثل الغثيان والقيء وارتفاع درجة حرارة الجسم أو الإمساك والإسهال وضعف الشهية وانتفاخ البطن. ويتطلب الأمر مراجعة الطبيب على الفور، حيث غالبا ما تحتاج إلى عملية جراحية لاستئصال الزائدة الدودية. وفي حالة المعاناة من الزائدة الدودية لا يجب أخذ حقن شرجية أو ملينات، لأنها يمكن أن تتسبب في انفجارها، ويفضل بشكل عام تجنب الأدوية لحين العرض على الطبيب. ثانيا، غازات البطن، فكلما كان هناك مشكلة في عملية الهضم كلما ازدادت الغازات، ومع تراكم هذه الغازات يحدث انتفاخ وألم في المعدة، ويمكن الشعور بهذا الألم في الجانب الأيمن. ويمكن أن تكون زيادة الغازات علامة على وجود اضطرابات في الجهاز الهضمي، وإذا كان السبب هو عسر الهضم فسوف يصاحبه أعراض أخرى تشمل الانتفاخ وحرقة المعدة والغثيان والتجشؤ والشعور بمرارة في الطعام. كما أن هناك أسباب أخرى لفرط الغازات مثل ابتلاع الهواء بكميات كبيرة وتناول كميات كبيرة من الأطعمة الدهنية والدسمة، أو التدخين وتناول العلكة. ولذلك يفضل اللجوء إلى الطبيب لمعرفة سبب كثرة الغازات التي تؤدي إلى هذه الآلام، وفي حالة استمرارها يتم أخذ علاج. ثالثا، الفتق، والذي يحدث نتيجة لضعف عضلات البطن وبعض الأسباب الأخرى المساعدة مثل حمل أشياء ثقيلة أو محاولة التغوط عند الإصابة بالإمساك. والفتق هو عبارة عن بروز الأعضاء الداخلية للجسم أو جزء من الأمعاء للخارج. وهناك العديد من أنواع الفتق، ومعظمها يحدث في البطن، وقد تسبب آلام في الجانب الأيمن، وتزداد هذه الآلام عند القيام بالانفعالات المختلفة مثل الضحك أو البكاء أو الشعور بالتوتر والقلق. كما أن زيادة الضغط على البطن يزيد من خطر الإصابة بالفتق، ويصاحب الفتق بعض الأعراض الأخرى مثل الإمساك والانتفاخ. وتعد الجراحة هي الحل الأمثل لمعظم أنواع الفتق، حيث يقوم الطبيب بإصلاح عضلات البطن أو إغلاق الجزء الضعيف والذي سبب بروز العضو. رابعا، عدوى الكلى، والتي تحدث بسبب البكتيريا التي تأتي عادة من المثانة أو الحالب، ويمكن أن تتأثر كلية واحدة أو كلاهما من هذه العدوى. ومع عدم الشعور براحة في الجانب الأيمن من البطن سيكون هناك آلام في الظهر والبطن، بالإضافة إلى بعض الأعراض الأخرى مثل الحمى والقشعريرة والشعور بالبرد والغثيان والقيء وكثرة الحاجة إلى التبول، وآلام وحرقان عند التبول أيضا. وقد يتم ملاحظة تحول لون البول إلى اللون الداكن أو وجود دم في البول مع تغير رائحته إلى رائحة كريهة، وتحتاج هذه المشكلة إلى زيارة الطبيب في أقرب وقت ليبدأ في علاج العدوى التي أصابت الكلى. خامسا، حصوات الكلى، وهي تراكمات من المعادن والأملاح التي تتشكل داخل الكليتين، وغالبا ما لا يتم الشعور بالآلام حتى تبدأ الحصوات في التحرك أو المرور إلى الأنبوب الذي يربط بين الكلى والمثانة. وعندما يحدث هذا ستشعر بألم شديد في الظهر والجانب الأيمن، بالإضافة إلى جميع أنحاء البطن والفخذ، وتتغير شدة الآلام مع تحرك الحصوات. وتظهر بعض الأعراض الأخرى مثل الآلام أثناء التبول وتغير لون البول وظهور رائحة كريهة به. كما تتسبب حصوات الكلى في الغثيان والقيء والشعور بالحاجة المستمرة للتبول مع ارتفاع درجة حرارة الجسم والشعور بالبرودة. أيضا قد تتطلب هذه المشكلة اللجوء للطبيب والبدء في اتخاذ الإجراءات العلاجية اللازمة لتفتيت هذه الحصوات والتخلص منها. سادسا، متلازمة القولون العصبي، وهي عبارة عن اضطراب مزمن يؤثر على الأمعاء الغليظة ويسبب تشنجات وانتفاخ وغازات وآلام في البطن، بالإضافة إلى تغيرات في حركة الأمعاء وظهور مخاط في البراز أو إسهال أو إمساك. ويؤدي القولون العصبي إلى الشعور بتقلصات شديدة في المعدة وعلى جانبي البطن، ويحدث بشكل متكرر. كما أنه يؤثر على الظهر مسببا آلام شديدة، ويمكن لبعض الأدوية تخفيف آلام وأعراض القولون العصبي، لذلك ينصح بالذهاب إلى الطبيب وتحديد العلاج المناسب. سابعا، التهاب الأمعاء، ويختلف التهاب الأمعاء عن القولون العصبي، فهو مجموعة من اضطرابات الجهاز الهضمي التي تسبب تغيرات في أنسجة الأمعاء. ويعد التهاب القولون التقرحي ومرض قرون هما أبرز
أسباب الإصابة بالتهاب الأمعاء، ويؤدي إلى آلام شديدة في الجانب الأيمن من البطن أو في كافة أنحاء البطن. وقد يسبب التهاب الأمعاء بعض المشكلات الصحية الأخرى مثل الإسهال الحاد أو فقدان الوزن والحمى وانخفاض الشهية، ولا يجب ترك هذه المشكلة من دون علاج لأن لها مضاعفات خطيرة، ولذلك لابد من زيارة الطبيب في حالة وجود أي من هذه الأعراض السابقة. أما عن أسباب آلام الجانب الأيمن من البطن لدى النساء فهو يرجع لبعض الأسباب الآتية. أولا، تشنجات الدورة الشهرية، حيث أن آلام الجانب الأيمن من البطن من الأعراض الشائعة للدورة الشهرية. ثانيا، التهاب بطانة الرحم، وهي من المشكلات التي تحدث للمرأة ويصاحبها أعراض أخرى مثل آلام الجماع وحركات الأمعاء المؤلمة. ثالثا، أكياس المبيض، ولا تتسبب أكياس المبيض آلام في معظم الأحيان، ولكن إذا كانت كبيرة أو تمزقت فتؤدي إلى آلام ومخاطر صحية ووجع في الجانب الأيمن من البطن. رابعا، الحمل خارج الرحم، ويحدث هذا عندما تزرع البويضة الملقحة نفسها في أحد قناتي فالوب وتؤدي إلى آلام في البطن ونزيف مهبلي. خامسا، التهابات الحوض، أيضا تؤدي التهابات الحوض إلى آلام في جانب الأيمن من البطن، بالإضافة إلى الحمى وحرقة التبول، وتحتاج أيضا إلى زيارة الطبيب النسائية. وأخيرا، التواء المبيض، ويمكن أن يسبب هذا الالتواء آلام شديدة في الجانب الأيمن من البطن ويصاحبه بعض الأعراض الأخرى مثل عدم انتظام الدورة الشهرية وآلام الجماع. أما عن أسباب آلام جانب البطن الأيمن لدى الرجال فتشمل الآتي. أولا، الفتق الإربي، وهو من أنواع الفتق التي تصيب الرجال، وعند الإصابة به يمكن ملاحظة انتفاخ بين الفخذ وأسفل البطن. وأخيرا، التواء الخصية، حيث يحدث التواء الخصية نتيجة انخفاض تدفق الدم إلى هذه المنطقة، مما يؤدي إلى ألم شديد في جانب البطن الأيمن ويتطلب عملية جراحية. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وترك آراءكم بالتعليقات.